ضربها وهزها من بين يدينا ونحى حجابها. خاطر قالت كلمة الحق. ضربونا، ما خليو فينا حتى شيء، سبان، شتم، كل شيء. نساء ينحيوا لهم في الحجاب نتاعهم، يضربوهم بالبوني بال matraque، حتى من ال sécurité والحاكم كل دايرين مع بعضهم يضربوا فينا. ما خليو فينا حتى شيء، هذا الحاكم اللي احنا كنا واقفين معاه. ضربوها هي تبكي حتى لين داخل ما بين ايديا. الحكاية كاملة جات الشرطي مرات بوس له في يديه تقول له سايب لي ولدي، قالت له كان جات. احنا قاعدين في السبيطار، فما امرأة جاية تعدي الولدة عمره 17 سنة. جاء هذا العون الشرطة متاع السبيطار سب الدين، قام الطفل قال له احترم أمي، قام شده يضرب فيه، دخل يدقدق فيه، دخلوه للبيرو وهو والعوان اللي يعسوا، فهمت؟ جات الأم ولا تبكي قالت له ولدي سيبولي ولدي، طاحت تبوسله في إيده. قامت هذه الأخت وليت مشات للعون قالت له عليه حرام عليك، معناتها احسبها أمك هكا تبوس في يديك وكل شيء. قال لها ملا إيجا أنت معاها. شد المرأة الكبيرة وشد الطفلة دقدقها نحالها حجابها قدام العباد الكل، وطاح يقول لها في كلام خايب ويضرب فيها. ومن بعد راجل كبير واحد آخر بنته عاملة accident طاح يضرب فيه، حاسيلو ضربنا الكلنا. أنا واحدة من الناس هربت بالسيف، ما هربت منهم، كانوا باش يدخلوني للبيرو باش يضربوني انا وزوز بنات اخرين.